Des fois تضارب مع خوك في الدار. Des fois تكلوشي انت وخوك في الدار، توصلوا لمرحلة وين ما تهضروش. Des fois تكون مكروشي مع يماك، تروحوا عند الناس ما تهضروش. بيناتكم ما تهضروش، جاك تخرج برا. Par exemple انا وخويا هكا مانيش نتهضروا انا وخويا، نخرجوا للزنقه نتلاقاو مع وليد حومه، ما نبينولوش بلي مانيش نتهضروا، ما نحكولوش واش كاين داخل دارنا، فهمتني؟ ما نحكولوش واش كاين داخل الدار. C'est normal كي ندخلوا للدار نعاودو نضاربو انا وخويا، بصح كي نتلاقاو برا ما نبينوش للناس بلي انا مضاربين ولا بلي كاين مشكل في دارنا، ما نخرجوش السر تاع دارنا للزنقه. راكو معايا؟ فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ خلاص انتيك شارع على بالي على هكا. ها فهمتوني؟ نتلاقاو دوكا في قهوة نحكي لك واش كاين، فاهم؟ ما نخلوش عباد واحد اخرين يستعملونا، فهمتوا؟ فهمتوني ولا نعاود لكم؟ ماشي شرط نخرجوا واش صاري في الدار برا، ماشي معناها ما عندناش مشاكل في الدار، فهمت؟ Mais قصدي ما نخرجوش مشاكلنا لبرا. هذا واش حبيت نفهمكم. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ نخلو كاين خلايا spéciales، كاين خلايا تاع اعلام spécial يدخل تعلم الشعب، فهمتوني ولا نزيد نطول لكم في الحديث؟ المهم دار لاباس، دار ملاح، دار انتيك، فهم؟ دار انتيك ماشي كاع حاجة كبيرة. لو كان ماشي عيب، كون مانيش بزاف تحبوا تجيبوا لي واحد نحكي لكم كيما راكم كاع. عندنا مشاكل في الدار، ولكن ما نخرجوش مشاكل تاع الدار للزنقه، فاهم؟ Bonsoir اسمان، ميرسي. زيدنا في دقيقنا كيما قريتها هكا. المهم الجهات المختصة راهي تخدم، راهي على قدم وساق باش يبان الحق ويزهق الباطل، راك فاهم؟ أجواء ربيع، أجواء شتوية في الربيع، درجة الحرارة 9 درجات على السلم سيلسيوس. المكان ولاية البوليدة بالضبط مدينة بوفاريك. نلتقي وإياكم مجددا في live جديد، مرحبا بكم. أخبار اليوم تقول أنه صبت أمطار غزيرة على ولاية البوليدة إلى أدت إلى اختناق حركة المرور، فهمتوا؟ دخلت على بوفاريك هي شوية، الحمد لله صبت بزاف الشتاء، فهمت؟ غرقت الطرقان، هذا هو المشكل. دوك السيد راكم فاهمكم كاع، شحال راكم 1200 باش ما نبقاوش نعاودو نتلاقاو بهذه الحكاية، وخلوني نروح ندير live خاطش اليوم انا نجي نلعب جوالات. راكم فاهميني؟ الشعري هذه والله غير سهيل دارها، والله غير سهيل دارها، ما عندك ما خسرتش راسي من البارح مازال بشهر والله ما خسرت راسي، خرجت direct تما كي نكمل live نروح ندوش. Bref سيد عنده طابله تاع محاجب، مواطن باش تفهم، عنده طابله تاع محاجب، طابله تاع محاجب فيها قرعه غاز، قرعه غاز كلاطات. السلام عليكم، قبلتوها الحكاية؟ السيد عنده قرعه، عنده الغاز كانت دير ال fuite، دارت ال retour كي كان يخدم بها طردقت في البولفار، يعرفوها كاع الناس في البولفار هذيك طابله تاع محاجب، طردقت مات السيد. السلام عليكم. وكاين اللي قاس، كاين اللي مبليسين، ماشي explosion زعما، كاش كاين بزاف الغاز في القرعة، فهمت؟ هذا ما كان. مصباح وانا في بليده ندور، الدنيا هانيه والبطيعه. واليوم كانت زيارة البابا فاتيكان إلى الجزائر. اللي ما يتبعش الأخبار وما كانش على بالو، كانت زيارة. الجزائر طالما كانت بلاد، راني نقول لك، قبل ما تكون كاينه الجمهورية الجزائريه، من بكري كانوا كاينين كاع الاديان في الجزائر. même الاخرين كانوا كاينين اليهود، برك باعوها لفرنسا، تسمى حاوزناهم في 62، فهمت؟ حاوزناهم في الاستقلال. sinon مازال كاين les synagogues اليوم هذا، ما كاش اللي pratiquer فيهم parce que ما عندناش حنا اليهود، فهمت؟ كانت زيارة البابا للجزائر وداو شابة وردة. انا درت لكم اليوم ال résumé تاع واش كان. محاجب، محاجب، طبلة تاع محاجب. هم اللي يسكنوا في بولفار يقولوا لكم، سقسيهم. كاين عباد تسكن في بليده، تسكن في بولفار، يعطوكم الحكاية exacte. هذاك مولا محاجب مسكين توفى، الله يرحمه، لا باس هذاك السيد. اغلقوا علي الموضوع، خلينا نشوف. مع العلم، مع العلم، مع العلم انه بقاو لي 29 يوم في sursis. ملي كان الناس سقسوهم، اللي ما امنيش يسقسي الناس. انا نقول لكم نسكن في بليد. شكون يسكن؟ بوليديون. شكون يسكن في بليد؟ انا نسكن في بليده، راني نقول لكم ما كان والو. سعيد مسكين، هاو سعيد، هام يقول لكم ولاد بولفا، سعيد مول محاجب مسكين خلى دراري، خلى زوج دراري مسكين سعيد. ملي كاع يسكنوا في بليده ملي يكتبوا لكم عنده الحق، عنده الحق. شو انا في زمن الاشاعات، كاين l'information ولا désinformation. كاين عباد في المغرب، والله كاين عباد في المغرب دوكا اليومين هذا مازال حسبت لهم بلي راهو في بلفستاد. يما ما تفهمش ال AI، يخدموني بال AI في وضعية مقوده، تعيط لي. فهمتوا هذا السؤال؟ la désinformation. من ذاك ما تعيط لي، تشوف فيديو بال AI تعيط لي، تحسبني صح انا كنت ندير ذوك الصوالح. كانوا كي يصراو هذو الصوالح، راني نقول لك كنا نرجع نتلايمو في دار واحدة. كون جاو يعرفوا يفيزيو بالهبهب يجيروا في هذيك الدار يجيبونا كاع، كنا كاع نخبو في دار واحدة والله في الحومه. اصبر تشو دي جي رفيق، اسمح لي، اسمح لي دي جي رفيق، راني لاتي مع الناس. يتسمى ما كاش منها. قلنا سعيد مول محاجب مات، ما تعيوليش البيلا الله يرضى عليكم. سعيد طرد قلت له الاخرى الهول والهلع وهذوك les de la désinformation. خطرا دعاية نحكي لكم هذه باش تعرف. كاين واحد العفسة اسمها téléphone arabe. نحكي لكم حكاية. واحد النهار كنا صغار، بالك في 2004 ولا 2003، المهم 2002، المهم كنت نقرا في ال CEM، ماني شافي كنت نقرا في ال CEM. خرجت هضره والله لي قليل اللي قد يشفاو لها هذا الحكاية دوك يبداو يكتبوها لكم. كنا غدوه ندخلوا نقراو، تما كانت الجمعة واقيلا، كانت بالجمعة وكنا نبداو نقراو بالسبت. كنا بالجمعة ونحي مع ياسين باشاش هذا وليد حومه. يجي واحد يقول لنا باللي خرجت دابة في ولادي يعيش. هذيك الدابة كيفاش دايرة؟ دا جا هذه الناس واش كانت تحكي هذاك الوقت، orange اللون تاعها، عندها يديها سيوفا، وجهها تعذيب، رجليها تاع. ربي يحفظك تراب كينغ، انت ذلك منور خويا الله يخليك. قال لك رجليها تاع معزة، وجهها تعذيب، يديها سيوفه، اقسم بالله انا خفت نروح وين كون قاعد، خفت نروح لدارنا، زعما كنت قاعد 200 متر بعيد على دارنا، خفت نروح للدار مور هذيك الحكاية. خرجت الناس هي حكايتها complet. وشنو هذاك الوقت كان وقت المرهب، كانت واعرة. كان مخبي واحد في كاميو تاع تشينا، وكون كان غير بالشورت، نحى كاع حوايجو تخبى في كاميو تاع تشينا. خرج كاع marron عليه شعرو طويل، زادوا عليها، هو خرج يجري دخل للواد، دخلوا موراه العسكر جابوه راح. هي الحكاية ولات باللي خرجت والدابة، الدابة تاع الاخرة تخرج في بلادي. بصح امناها هذاك الوقت، الناس كاع خايفة تدخل للدار. كانوا يديروا باللي كانوا بكري في النشرة يديروا طفل مفقود ولا يحكوا على حكاية زعما واحد سرق طفل. والله ما راك خارجها شهرين هذيك تسرق طفل، اقسم بالله ما تخرج شهرين كاع. هذه كانت على جال هذه désinformation، حالة الهلع هذه نحكي لكم عليه. دوك تبقاو تكسروا لي في راسي. واش صرا اليوم في بليده خاوتي؟ ها كتبوا لي، تشوف les commentaires، نشوفكم الا فهمتوا الدرس. واش صرا اليوم؟ عم يجروا يجوزوا يجروا les commentaires، مش راني نقدر نقرا. قرعة غاز، قرعة غاز طردقت تاع سعيد مولا محاجب، ربي يرحمه، خلى زوج دراري. تفاهمنا؟ ما جبدوا عن الموضوع، c'est bon. نروح نلعب جولة تاكو 2700 سي ليهم، هذه خير من الطحين. كل يوم نافيكيكم قرعة غاز، كل يوم كل يوم قرعة غاز جديدة. شحال تسخم لي؟ 125 قبل قرعة غاز بالخامس شحال طردقت. خاوتي تكبيسو share ما بيداكم هناك راكو قريب 3000، الله يبارك. نتوما كم رايحين ما على باليش ولا جيتو كاع، ما نعرفكمش، ما عنديش انا 3000 هكاك شغل. لازم تكون كاش عفسه. انا كي نفوت 2000، انا عندي 2000 خلاص، 2000 نعرفهم تاوعي، هذوك 2000 يجوا يشوفوني 2K نعرفهم. كي نفوت 2000 نعرف باللي شوفي اني داير زبله، يا راني نجري في الحب مع كاش وحده، يعني تجيب لهم كاش وحده كيما ريما. المهم طحين en général، تسمى يا نطحن يا ندير ديقه يا يكون مكروشي مع واحد، نسب في واحد. هذه تاع قاعد طلعت لي بلا والو. نحكي على مسكين سعيد الله يرحمه، حال سعيد تاع المحاجب تاع البولفار، طلع لي 2900. خوتي ال live تاعي ما فيهش غير الجزائريين باش تعرف. يا لي من جنسية واحدة اخرى يديرنا على بلادو. هاي نشوفوا شكون هو هنا.